الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا حتى صباح 22 من يونيو. الجيش الروسي يواصل التقدم، وكان هناك تقدم في 3 جبهات، فيما القوات الأوكرانية أيضا بدورها كانت قد تقدمت في 3 اتجاهات. ما الذي يحصل وأين كان هناك تغيير في خريطة السيطرة؟ تابعوا التفاصيل حتى النهاية كي لا تفوتوا أي معلومة. سنبدأ من جبهة كوستانتينيفكا. هنا في محيط المدينة الجيش الروسي استطاع التقدم في محيط نوفوديمتريفكا تحديدا. الوحدات الروسية تقدمت وسيطرت على هذه المنطقة الموجودة هنا أمامكم باللون الزهري. عمق التقدم للوحدات الروسية بلغ كيلومتر بامتداد تقريبا أكثر من كيلومتر وربع. على طول المنطقة هنا تحركت الوحدات الروسية في محاولة للضغط على الجيش الأوكراني. كيف ذلك؟ هنا إن كنتم تلاحظون الأوكران يتمركزون وسط كامل هذه التحصينات المعقدة، الخنادق، الأسلاك الشائكة، أسنان التنين والخنادق المضادة للدبابات ومواقع دفاعية كثيرة. العمليات في المنطقة هنا تحاول القوات الروسية الضغط على الجيش الأوكراني الموجود ضمن هذه المساحة باللون الأصفر. تحاول القوات الروسية قدر الإمكان إجبار الجيش الروسي على إخلاء المنطقة. لماذا؟ هذه المنطقة طالما الجيش الأوكراني قريب هنا هم موجودين في شازيفيار ويضغطون على خط الإمدادات للقوات الروسية بين باخموت وقسطنطينيفكا، وبالتالي يحاول الأوكران كما أقول لكم دوما الحفاظ على خطوط اشتباك قريبة جدا من مناطق سيطر عليها الروس منذ فترة طويلة. وبالتالي يحاول الجيش الروسي تأمين كامل هذه المنطقة كي لا يكون هناك أي أمل لدى الأوكران بالعودة إلى اشتباكات ربما تؤدي إلى معركة في شازيفيار أو باتجاه مدينة باخموت. على صعيد العمليات في المنطقة في المدينة هنا الوحدات الروسية مستمرة بالضغط أكثر فأكثر، ولكن لم يكن هناك أي تغييرات. العمليات تحتاج وقتا، خاصة هناك بعض الأحياء المكتظة وبعض الأماكن يمكن قول مكتظة بالأبنية، وبعض الأماكن يمكن قول يجري اختباء، هناك أقبية وإلى آخره، وبالتالي ليس من السهل تفتيش كل مبنى بمبنى على حدة. أما على صعيد العمليات الموجودة في مناطق أخرى مختلفة في الشمال أكثر، كانت القوات الروسية في جبهة كوبيانسك قد تقدمت وسيطرت في محيط بودولي وفي داخلها. التقدم الروسي كان على كامل هذه المساحة باللون الزهري أمامكم كما تشاهدون. عمق التقدم للوحدات الروسية في هذه المنطقة بلغ 1.77 كيلومتر بامتداد 1.62 كيلومترا. القوات الروسية تمكنت من السيطرة على العديد من المجمعات السكنية في المنطقة هنا، عشرات المنازل وهنا في هذه المنطقة مع مساحات مفتوحة في هذه الجهة. كما تلاحظون الوحدات تحاول قدر الإمكان التقدم على طول المنطقة باتجاه كوبيانسك فيزلوفي على طول هذا الطريق، وفي المنطقة هنا تحاول إغلاقها. وأيضا في بودولي تزال العمليات مستمرة، طبعا هي تمتد على العديد من مسافة طويلة إن أمكن القول، لذلك العمليات مستمرة في عدد من الاتجاهات. ووسط كل هذا المعركة لا تزال قائمة في اتجاه كوبيانسك كريزلوفي. الأوكران ركزوا خطا دفاعيا في المنطقة هنا، يحاولون قدر الإمكان ألا يتجاوز الجيش الروسي ويخترق أكثر في هذه الجهة. أما الجهة الشرقية من هذه البلدة ففي المنطقة هنا هي محمية إن أمكن القول بمنطقة غابات على طولها، والأوكران يدافعون في اتجاه بودولي هنا على طول المنطقة السكنية في محاولة لمنع الجيش الروسي. لذلك هي معركة معقدة ويمكن القول لا تقتصر فقط على بلدة واحدة معزولة، بل هي مناطق متصلة ببعضها البعض. على صعيد الشمال أكثر القوات الروسية تمكنت من الاختراق والدخول باتجاه بيترو إيفانيفكا. الجيش الروسي سيطر على مجموعة من المنازل في شمال هذه القرية. هذه التقدمات هنا على كامل هذه المساحة باللون الزهري كما تظهر أمامكم كانت بعمق 600 متر كحد أقصى في هذا الاتجاه بامتداد 850 مترا. القوات الروسية تحاول العمل باتجاه هذه البلدة من الجهة الجنوبية ومن الجهة الشمالية، فيما القوات الروسية أيضا بدورها تقوم بالضغط انطلاقا من كراسني بيرشي في محاولة لإجبار الأوكران هنا
على الانسحاب والتراجع بدلا من أن يكون هناك يمكن قول لكسب الوقت، إن يمكن قول في العمليات وتسريعها. إضافة إلى ذلك لا تزال خط الجبهة هنا يشهد اشتباكات مستمرة. نفس الأمر باتجاه فولشانسك ولكن دون أي تغييرات في خريطة السيطرة. على صعيد التقدمات الأوكرانية كان هناك عدة تقدمات. أولا في شمال جبهة ميرنوغراد باتجاه بيليتسكي القوات الأوكرانية تقدمت وسيطرت على مجموعة من المنازل في المنطقة هنا. كان التقدم الأوكراني كان على كامل هذه المساحة باللون الأزرق. عمق التقدم كان 520 مترا بعرض 500 متر. العمليات في المنطقة هنا يعني كما تلاحظون يعني كان الضغط تحديدا باتجاه هذه المنازل. تحاول القوات الأوكرانية في المنطقة هنا الانتشار وتوزيع سيطرتها، استعادة السيطرة وصولا إلى حدود المدينة، حيث لا يزال جيش روسي يحتفظ بهذه السيطرة في المنطقة هنا. إضافة إلى ذلك العمليات في المحيط أيضا مستمرة. يعني نحن نتحدث في محيط بيليتسكي القوات الأوكرانية تحاول الهجوم في هذا الاتجاه، إبعاد الجيش الروسي قدر الإمكان. لماذا؟ لأنه ببساطة الجيش الروسي يحاول الاقتراب من شيفشينكو. هذه هي شيفشينكو الموجودة هنا، والجيش الروسي يحاول الاقتراب باتجاهها من الجهتين الغربية والجنوبية. لذلك يسعى الأوكران إلى استعادة هذه المنطقة، تأمين المنطقة، إشغال الجيش الروسي عن هذه الجبهة. وأيضا يحاول الجيش الأوكراني كما قلت لكم في بداية الفيديو البقاء على مقربة من المدن، أي الجبهات القديمة ميرنوغراد وبوكروفاسك. لذلك تتواصل العمليات باتجاه رودينسكي، وكما تلاحظون يعني رودينسكي قريبة من جبهات مدينة ميرنوغراد ومدينة بوكروفاسكا. هذا أمر يعني بدنا نشهده في معظم المعارك وفي معظم يمكن قول الخطط. فيما يتعلق بالعمليات باتجاه دنيبرو كان هناك تقدم هام للقوات الأوكرانية، تمكنوا من استرداد السيطرة على جزء واسع من نوفا بافليفكا. الضغط الأوكراني هنا كان كبيرا وسريعا. التقدم أدى إلى السيطرة على هذه المساحة هنا باللون الأزرق كما تشاهدون. كان بعمق 1.32 كيلومتر بامتداد كيلومترين ونصف. هلا حسب المعلومات يعني احبائي كما اشرت لكم في وقت سابق حين كان هناك هجوم اوكراني كبير في جنوب دونيتسك، ارسل الروس الكثير من القوات من هذه الجبهه هنا باتجاه جنوب دونيتسك لمحاوله منع الجيش الاوكراني من احراز مزيد من التقدم، ولكن جرى استبدالها ايضا بقوات يعني كانت تقاتل في الجبهه نفسها. لربما هذا الأمر أثر لا أدري، ولكن يعني الضغط الأوكراني هنا أيضا كبير. يعني هناك عدة نقاط. الهجوم الأوكراني كبير وليس عبر مجموعات صغيرة، هذا أولا. طبعا ثانيا موضوع القوات على الأرض يعني كونكو تشكل أيضا عاملا هاما للغاية. يعني القوات التي كانت تعمل في الجبهة ربما على دراية أكثر بمن كانت تتولى النقاط والقتال في هذا الاتجاه. ثالثا ربما الضغط الأكبر وتشتيت الجبهة، خاصة مع الهجوم الأوكراني الموسع الذي يشنونه باتجاه أيضا كان إيفانيفكا ونوفا بافليفكا ومحيط جنوب دونيتسك، هي جبهة متصلة ببعضها البعض. لذلك أقول لكم دوما الأمر لا يتعلق ببلدة واحدة. أيضا فيما يتعلق بالتقدمات الأوكرانية في جبهة زابوروجي كان هناك اختراق في اتجاه مالي شيرباكي. الجيش الأوكراني سيطر على هذا الجزء الغربي من هذه البلدة. كان التقدم بعمق الكيلومترين تقريبا. نحن نتحدث عن 1.94 كيلومتر وبعرض أقصاه 1.1 كيلومتر. العمليات هنا لافتة، خاصة أنه في هذا الشهر لم يكن هناك أي تحركات وتقدمات إنه نقوم مع تثبيت سيطرة، وبالتالي علينا مراقبة الأمور. كان خط الجبهة أهدأ نوعا ما لناحية السيطرة، تغير خريطة السيطرة، ولكن الاشتباكات كانت لا تزال قائمة. أحبائي هذا كان كل شيء. أي جديد سأوافقكم به لاحقا. تأكدوا دوما من دعم القناة بكافة الوسائل بكافة الطرق لتستمر، لتستفيدوا من هذه المعلومات ويستفيد الأصدقاء. شاركوا هذه الفيديوهات، تابعوها دوما، وشكرا على وقتكم الثمين، وإلى اللقاء بفيديو آخر.